بص على هنا. يلا مروح. كهرباء. اه تست كده. واحدة مش شغالة؟ هي واحدة بس. المكنة دي مش شغالة. المكنة دي مش شغالة. ها؟ عايز اخلي شغل كده. هذا؟ اه ولا ما في شغل؟ ترموستات شغل هذا ولا ما في؟ هذا ما في شغل. طب كلام كده. مش كهرباء؟ ها؟ ها؟ مفيش كهرباء؟
لا المروحة شغالة. اسحب عليك سنة. بس كله شغال؟ اه كله شغال. اه هنشوف اللي فوق. خد. ولا كونتاكتو شلح شلح. سلة اير هاند بس شغال. الاير هاند شغال.
سكر هذا سكر. فكان هذا سكر. مرة فكان. سكر بسرعة عشان المروحة خربان، ممكن الكمبروسر خربان. كده خليه يسكر مكيف.